لنفترضوا انها تكون بيناتنا شي حاجه، ف 40 41 الف واحد شاف صدرك، فشنو انا؟ انا غادي شنو انا قدامك ديوتي؟ شنو ما فهمتش. لا ما راه ما كنتش اخويا. لا، ولو تكون الفقيه، ولو تصدق شي حاجة الفقيه كاع. السلام عليكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. شنو ما عجبتكش؟ السلام الفقيه؟ عليكم، السلام عليكم، بخير؟ عليكم السلام، شخبارك؟ لاباس عليك؟ الله يكثر خيرك، بارك الله فيك. قول لي ان شاء الله مهتمة بهذا السيد ياك؟ الحمد لله. سمعتي الشروط ديالو؟ سمعتو. اش سمعتي؟ اش قال؟ في الحقيقة هو ولد درب سلطان، انا بنت الدار البيضاء، يعني كنعرف الناس ديال درب سلطان، رجاله كيتهلاو في عيالاتهم. ما قالش شي حاجة في يعني غريبه. هذيك اللي بقيت انا كنسال الثقبه في الرجل، لقيت عندي الثقبه في الرجل لكن ما فهمتش شنو المعنى ديالها. صافي، نساو هذيك الرجل، غير نساو. هضر معاه خويا، هضر معاه، تفضل، هضر معاه، تفضل. الفقيه مرحبا، زعما ولا ما تضحكش على الفقيه، رحمني يا اختي. مرحبا، على الراس والعين، تراب رجليك اختي. شحال عندك من عام؟ عندي 42 عام. نعم. فين كتعيشي؟ عندك وليدات؟ اسبانيا. عندك وليدات؟ عندي وليد 17 عام عايش مع باباه. دابا غير واحد السؤال اختي، الا جات على خاطرك ما ديريهاش مني قلة الصواب. لا لا لا، ابدا ابدا. يعني نقول عينا انت قلتي مهتمة بيا على اساس الزواج الحلال يا رسول الله، فالقليله كان عليك تطلعي مستورة. واحد ثاني حاجة اسمح لي، كانت تكون اسمح بيني لي وبين- اخويا، شوف انايا دابا شوف عايشه في مورسيا، ما نكذبش عليك، كمل. عندنا الموت ديال الصهد. راه تا انا عندي الموت ولابس ما كنتش هادي مع كنتظر. الاختيار. غير نكمل لك. اول لنفترضوا انها تكون بيناتنا شي حاجه، ف 40 41 الف واحد شاف صدرك، فشنو انا؟ انا غادي نلبس بلاتي. Non mais شنو هادشي؟ ما فهمتش، مهتمة ولابسه بحال هكاك، شنو انا قدامك ديوتي؟ شنو ما فهمتش. لا ما راه ما كنتش اخويا. لا، ولو تكون الفقيه، ولو تصدق شي حاجة الفقيه كاع، راه ما كنتش 41 الف واحد منتظراه شاف غادي يطلعني، وحق الله. كاين عا واحد. اسمحوا لي، ما كنتش منتظراه. شوية ستري زوينة الفقيه. بلاتي يا بلاتي بلاتي بلاتي، شحال كيتفرجوا فينا حنا دابا؟ اسمحوا لي، ما كنتش منتظراه.